السلام عليكم ورحمة الله. يا مرحبا الساعة، يا هلا والله بالوحوش. مستمرين طبعا، مستمرين مع رحلتنا في Jurassic World Evolution، وهاي الحديقة راح تكون غير عن كل الحدائق. شوفوا اسم الديناصور اللي قاعد اسوي له research، شوفوا انتم بس تبون تتريون هالديناصور ادري بكم. طلعت وانتم مش موجودين ديناصورين جداد. هسه اسرع شوي الجزيرة هاي بس افتح المهمات مالها. لو ملاحظين small herbivore هذا قلت بسويه انا وما سويته، فخلنا نسوي small herbivore. بنحطي حقهم واحد من ربعهم هذا، احط لهم هذا زين. في عندنا مكان حق ديناصورات وايد، وسوينا برقبة جديد. الاول هذا صغيرون، هذا على اساس صغيرون لكن مش صغير ترى على فكرة، ضخم. بنحط share، هاي اللي يحبون ال share وايد، مش حط share. زين اللي بيتمشون في الوسط بيشوفونهم. ها مسكين مش مرتاح لانه ما عنده ربع الصراحة يعني، بس اظني هم يتضاربون في الحاجات، في ال needs. هذا خلونا خضرة لين ربيع يطلع، شو رايكم؟ ما يسوي لي مشاكل، بس بيكسر الإدارة وحالته لله. بس عود ترى هذا حجمه من حجم ال Diplodocus هذاك، مش Diplodocus ابو 50 طن هذاك اللي نحن نسويه. مش مرتاح، ما في غابة وما عنده ربع، شغلتين يعني مش شغلة واحدة. اما هذا عادي بنشيل ال grassland ماله، ما يبغى وايد grassland. بنحطه في الوسط grasslands، grasslands قد ما نقدر بنحط grasslands. شوفوا بس ما اقدر اظن يعني، ما اظن اقدر احط اكثر، بحطه في الماي نفسه grasslands. شو ال fossil اللي وصل لي جديد؟ Gigantosaurus، yes Gigantosaurus، thanks. فنحن مشينا ال science، بنحصل شغلات ثانية، بس هاي المشي الحين بنسويهم. هاي اللي بعدين بنحطيهم بينهم. ذهب 500,000 يا حبيبي، قبل نحصل شغلات غالية. وين Gigantosaurus مالي؟ هذا موجود، Gigantosaurus موجود، موجود الوحش. مسوي له مكان بعد، لا مسوي له مكان، لا تحاتون، مسوي له مكان نحن. ها مش مرتاح، بس الحين من اطلع ربيعه، قبل اطلع ربيعه بحاول مكان لمكان عسب نش بس. وهني بنبدا انتاج. شوفوا occupation، success rate، success rate، success rate. نطلع الوحش. طبعا زودته شوي تراني، حطيت عليه زوايد. نجاحه شي 70%، 2,800,000. وهذا هو سير فيه، سير فيه. طبعا انا حاط الحين، بحط مش حاط الحين، بحطي له شو؟ fence، بحطي له gyro. بتقنعوني اني عندي هذا وما احط gyro؟ مستحيل، مستحيل ما احط له gyro، مستحيل. اكله جاهز، كل شيء جاهز. Gigantosaurus، هاي بتكون الضرابة الجديدة ترى، الضرابة الجديدة ضرابة Gigantosaurus صراحة. بس لو كان في محطة هني بيمشون، بس خلينا نسوي لهم اختصار. خلينا نشيل الماي اللي هني. اشكرها الصراحة، تقول يباله skills. اسوي واحد يمسك Isla Sorna، يعرفون بس اني skill skill. زين خلنا نشيل هالشير خربطان، خلنا نشوف شو قاعد يستوي هني، اني ما اشوف شو السالفة. في ماي، انا اقول شو السالفة، وقاعد احط الشارع من الصبح. هذا التف هني بيمشون اختصار شوي حق منو؟ حق ال gyroscope، ال gyro station sorry. خلنا نسوق. اوب حبيب والله بنصير نسوق واحد عقب، نسوق واحد عقب. okay خلنا نصير نطلع له هذا. صبر، وين صار الهليكوبتر؟ شيل هذا حق هني وطلع هذا، طلع الربيع. والثاني يبغى ثلاثة. الحين فمن يطلع هذا بطلع واحد ثاني. شوفوا هذا حليو ترى، شوفوا حليو والله. حط عليه تخطيط ما تخطيط هالسوالف لازم standard شغلات دائما نحطيها. الحين برفعها. شو ال risk ماله؟ لحظة، اذا عليه risk برفعه، اذا ما عليه risk ال risk لو خلاص بتم ارفع في شو هذه. DNA fossil center to increase dinosaur genome at least 50% ان شاء الله. تم. يبون ديناصور جديد. ما اعرف اذا عندي الصراحة. حليو، شوفوا والله انه حليو. انزين نحط لنا واحد ثاني من وين صار؟ هذيلهم شوفوهم. هذا خلينا نعدل عليه شوي. ها مش معدل اظني. هي بنحط عليه في سافانا. هي فيه حطي عليه hyper blood efficient اكيد. نسوي واحد. كيف success rate؟ عادي اموره طيبة. وحيد الحين بس ما يبون غابة، يبون غابة وايد. بشوف اذا ال comfort مالهم ما زاد هاي اللي بيتحولون في المستقبل الصوب الثاني. وين قلت لكم بسوي مكان طويل واخر شي سوينا شو؟ Gigantosaurus. وين هذا؟ وين ال comfort ماله قاعد ينقص؟ نزل الربيع، نزل الربيع، نزل لاخوي، نزل لاخوي، خله يرتاح شوي. ان شاء الله يزيد الراحة مالهم. على ما زاد الراحة خلاص ال comfort ما بيزيد شكله الا بغابة، الا بغابة اتصور. بحاول ازيدهم شوي الحين مكان، بس ما اظن عندي مكان اصلا ازيدهم، حتى ما في مكان ازيده الا اذا ازيد هني، وهذا غير ما اعتقد انها فكرة جيدة. Hey, wake up. الحين هذا بنزيده. شوفوا لعل وعسى، لعل وعسى يرضيهم شوي. ما في يبا شو اسمه، يبا غابة، والخوي اللي وياه بعدها بستانس. إذا بدأ يكسر بيبان برقدهم خلاص، ما في حل ثاني. وبسوي لهم مكان الصوب الثاني بحطيهم هناك. أشوف بالضبط برقدهم خلاص. هذا وهذا بس خلاص، هالثنين بنرقدهم عقب بحولهم مكان ثاني، لأن خلاص ما منه فايدة ما يرتاحون هني، ما منه فايدة طلع. بينما أخوي الثاني شوفوا مرتاح من الغابة، مرتاح من grasslands، مرتاح من كل شيء، و social بعد. بس باقي له أحط له شو اسمه شوي شغلات صغيرة في الوسط بحط له. Use expedition to unearth carnivore fossil. بسيطة. الحين بطرشهم الحين مرة ها على Gigantosaurus. سير شوف شو حصلوا عندنا. Carnotaurus، okay، Gigantosaurus genome، Gigantosaurus genome. من ناقص اكل؟ لا الا انت، لا ينقصك اكل الا انت دخيلك. هذا بيجيب العيد، هذا بيجيب ابو العيد اذا طلع. خلنا نشوف هذا ال team، خله يعبي. انت عبه هني، صلح الادار، عب حق هذا وانت ساير، وعب حق هذيل. اظني بحتاج شوي محلات الحين بعد عند هذا. تتريونه طلعة، اعترفوا، انتظرونا. خليه يطلع، خليه يطلع. هذا وحش الوحوش، هذا وحش الوحوش. انا شوفه. لا وين؟ لا زين زين. دام يزعق زين. على طول في حد كاسر شبك، سمع صوته. هذا social، الزمن social. بس منو كاسر شبك؟ قلت لكم هو يسوي لي مشاكل. افا، ها كان اموره طيبة. شو يا؟ غريبة، ها كانت اموره طيبة، ما كان شكله زعلان ولا شيء، يعني عادي كان مرة، لأنه مش social صح؟ ما طلعناه لربيع لين يصيدونه. بنطالع ال fossil مالنا لحظة. fossil لازم ما يوقف والله، أساس أبى أفول Gigantosaurus، أنا أبى أفول عشان أزوده. هذا هدف المشروع الحين، أفول البيضة مالته الأساسية على أساس إني أزوده. هذا رقدوه بس زين. بش الا هذا يا جماعة، هذا ما احس ترى في ذاك الهيبة والله احسه كترة ترى. اكتبوا لي رايكم فيه، بس اي واحد ثاني. Gigantosaurus وينه؟ Gigantosaurus، Gigantosaurus، اين انت يا Gigantosaurus؟ هذا بس بغير الصبغة مالته لحظة. ما ابى taiga، ابى savanna. tundra ولا سافانا؟ ما في savanna، wetland بنحطه. incubate، خلينا نحط له ربع عشان ما يمل. هو اصلا مش اجتماعي زفت. احس اني لازم ادب الحماية عليه، بس عادي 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 عادي، اموره طيبة، امور ان شاء الله طيبة. بنحطه عنده مطعم ما يستوي، مطعم ممكن. استوى هني قريب. بنحطه قريب من فن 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 عندنا هذا. بنحطه قريب من بار حق drinks، يحتاجون مشروبات، المشروبات الروحية، مش الروحية، شو اسمه؟ ما ينحط عند اي مكان الا اذا كسرنا هذا كله. ونزلناه. شو حتى هذا بكسره. بردكم لا تحاتون. تعال صح، مفروض انا اللي حاتي مش هم، لان عندي Gigantosaurus في النص. okay انا اسف، غيرت رايي. انا اسف، انا اسف بنتو، انا اسف. تبطل الباب والله انا صيح مو بهم. اوه في ناس عند Gigantosaurus يحبون عائلة. في زحمة، في زحمة، ما في زحمة. اوب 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 اوب، دفيعة كلهم هني. هذا ايه دفيعة كلهم عند Gigantosaurus. شو تسخرون؟ نبى shopping، shopping cloth shop. والله مو بسيده، وعولي دار في دربه بعد، بس يركب ما عليه. بنحطي. فن، نبغى فن. والله بيخربون ابو الجدار هاي. هذا ما بنحطي هذا. شوفوا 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 كيف يشوفونا كل مكان، ما عندهم وقت كاشفينا. لا بنحط محلات يعني اساسية، على الاقل حطينا محلات في شيء يعني. مع اني اتصور كنت روم احطي هذا هنا. لا لا ما بروم احطي بعدني، ما بقدر احطيه. Hammond Creation Lab، انت اطلع. لحظة، في واحد برا عندي معقوق صح؟ في واحد داخل يتمشى زعلان. لا اموره طيبة هذا اللي داخل. وينه؟ في واحد على وشك يزعل، مو زعلان، على وشك يزعل، على وشك يزعل، يخوف. يا اخي لا تزعل، يا اخي لا تزعل، بنيب لك ربع، بنيب لك حرمة لو تبه، بس فكنا فكنا. لازم اخلص هذا، ترى انا ما خلصته. بس هاي شغلات الحين بنستمتع فيها، كلهم شغلات اجرامية. انا بشوف Gigantosaurus يتضرب، بس بطلع 2 Gigantosaurus هالحلقة، والحلقة الجاية بتفاهم، بشوف شو بطلع لهم. شوي request هذا sabotage danger. طبعا اكيد نبيع الزايد. ايوه بعدنا على ال Gigantosaurus، بنعدل الجينات ماله. رفعناه، راح ال risk. ايوه nice nice. الحين بشله هو شوي، برفعه لانه اساس بتبدا تصير مشاكل. انا ما بتستوي مشاكل الصراحه. خلينا نرفع reputation مال لحظه. ها قام يرضى، قام يرضى، هي قام يرضى. شوفوا قام يرتاح، حصل ربع. يا جماعه ما بطول الحلقه، الحلقه طويله ترى. بس بنطلع ال Gigantosaurus هذا الثاني. طلعه ولا ننهي الحلقه؟ خلونا نتشاور. لا بطلع عليكم، طلع اساس تشوفونه عقب ما نسكر الحلقة. أبى أحطي هذا هني، وأحطي هذا هني. ما بال Gigantosaurus يسرد أي مكان مني، وين ما يروح يطلعون للعالم. أيوة لفة عدلة، لفة عدلة. ونبى هذا هني. كهرباء ظني يوصل لهم كلهم، هي يوصل لهم كلهم. هذا هو المطلوب. وهني وهم نازلين they need مش fun، they need shopping more. لا shopping لا، بس شو اللي ناقصني في ال rating؟ Drink rating و shopping. يعني حتى لو احطي لهم هذا وهذا ما يفرق، بس بحطي لهم shopping. Okay، وعندنا fossil وصل توا، هاي برا ال fossil. Gigantosaurus full هالمرة وصلنا. هذا ما نبغى خلاص، ما بنصير له. يعني بنروح حق ال Gigantosaurus وبنحول حق Kentrosaurus، هذا نبغى حق ال mission اللي عقبه. وين صار؟ خلنا نطلع Gigantosaurus الثاني. هاي هذا نهاية الحلقة على فكرة. Gigantosaurus وحش الوحوش. والله انا احس بعد عندما نسرق سهل عنا والله، بس تخطيطاته جميلة الصراحة. خلاص هم في ال social group مالهم المفروض ما يتضاربون. 0 to 2 هم already 2. Ideal population 5 stars 100 100%. امورهم طيبة تماما، امورهم طيبة. خلينا نعبي لهم اكل. بنحط لهم اكل قدام هذا. Go to team. Okay، ما عندهم بوابة اكيد. برا الشارع يدخلوا، يدخل قدام الناس. عيب. زين، وبنحطي للقس. نبى شو سالفة الشلتر معي؟ انا ما يضبط ولا مكان. حطينا shelter to Carnivore Forest. Okay، اصلا ياسين ندور على Gigantosaurus زيادة نحن. New contract مع منو؟ مع الريال نفسه هذا اللي في الوسط. Fossil وصلنا توه. بيض المتسخر ما نباه، Kentrosaurus نباه، Gigantosaurus بعد انت، لان انت risk ما وراك. Acquired 90% of squirrel genome. ما اعرف شو هذا بس بندور عليه بصراحة، اكون واقعي شوي، ما اعرف هذا شو. شو اخبار ال Rex مالنا؟ خلينا نرفع ال rating ماله. حق الحلقة الجاية. بناكله بنعطيه Ceratosaurus يتسلى عليه، ولا اقول؟ ايش هنا وين Gigantosaurus؟ Incubate. ما بيندقدق بيندق. كيف فرق الوزن هذا كم؟ مستعد؟ لا مش شوية فرق وزن، تكون ضرابة حلوة. نشوفكم في حلقة قادمة إن شاء الله. بس خلاص وقت الحلقة، ما بطولها نفس الحلقة الماضية. فنشوفكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسونا like share subscribe.